السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، كيف حالكم وكيف صحتكم؟ لعلكم بخير. أيها الأحبة، يجب أن نهذب لغتنا العربية عن الأخطاء الشائعة، عن أخطاء الجاهلين. لذلك حاولت أن أقدم لكم بعض الأخطاء لننتبه. لا تقل يحتضر، بل قل يحتضر، لأن الإنسان لا يطلب الموت، لا يطلب الاحتضار لنفسه عندما يشاء. لذلك نقول يحتضر بالضم ولا نقول يحتضر بالفتح. لا تقل أما الآن نقدم، بل قل أما الآن فنقدم. قد بالغ المذيعون في إسقاط الفاء بعد أما الشرطية، فقالوا أما الآن نقدم نشرة الأخبار، وهذا خطأ. والصواب أن يقال أما الآن فنقدم نشرة الأخبار، لأن الله تبارك وتعالى يقول في القرآن: أما السفينة فكانت لمساكين. قل أوصاه بكذا، ولا تقل أوصاه كذا. يقولون أوصاه وصية وأوصاه خيرا، كل هذا خطأ، لأن الفعل يتعدى إلى المفعول الثاني بواسطة الباء. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وذلك كان درس اليوم، قد انتهينا. إن شاء الله سنلتقي على خير، وسنلتقي في الفيديو القادم. مع السلامة.